السلام عليكم. نتمنى تكونوا لاباس، ونتمنى تعاونونا بالاشتراك في القناة، وذلك بتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد، وكنعتذر على الغياب ديالي. الوغ جينيرالمون غادي نحاولو ندوزو الدرس ديال الخلائط اللي ما درتوش في الدورة الأولى. الوغ لي ميلونج، les types des mélanges, bien sûr des mélanges. Alors activité, on a ici activité واحد النشاط، on mélange l'eau avec plusieurs courbes، يعني كنخلطوا الماء مع مجموعة من الأجزاء. alors premier mélange eau plus سيل، الماء زائد الملح، عفوا الماء زائد الملح. Alors la première observation، يعني l'observation اللي كنشوفو في هذا الميلونج، اولا الماء زائد الكحول، الماء زائد الكحول، الماء زائد الكحول. alors l'observation كنشوفو يعني واحد الملاحظة، on ne peut pas distinguer leurs constituants، ما كنقدروش نفرقو ما بين المكونات ديال هذا الخليط. alors interprétation، يعني التفسير ديال هاد النتائج هادو. alors التفسير ديال هاد النتائج، لو سيل، يعني لو سيل الملح soluble dans l'eau، donc si un mélange homogène. alors généralement الماء الملح قابل للذوبان في الماء، لذلك كنقولوا ان هاد الميلونج، يعني هاد الخليط هو خليط متجانس homogène. alors متجانس، voilà de même façon on a l'alcool et l'eau sont de liquide miscible، donc c'est un mélange homogène. يعني الكحول والماء خليطان هما ليكيد بجوج بهم من السوائل. الوغ ميزيبل غير قابل، يعني يمزجان قابلان للمزج فيما بينهما، لذلك كنسميوهم حتى هما كيتصنفوا من الخلائط المتجانسة. الوغ سوسون دي ميلونج homogène، سي ان ميلونج homogène. باغ كونطخ ملي كنمشيو لا دوزيام اكسبيريونس، هنايا عندنا ويل بليس لو، وعندنا يعني الزيت والماء، وملي كنخلطو عاوتاني الماء والرمل او بليس صابلة. alors l'observation، alors on peut distinguer leurs constituants. alors شنو معناتها؟ يعني في هاد لوبسيرفاسيون كنقولوا بلي اننا في هاد جوج الخلائط كنقدروا نفرقوا ما بين لي كونستيتيان ديال هاد، يعني ما بين المكونات ديال هاد الخلائط. يعني نقدروا نفرقوا ملي كنشوف بلين المجرد الزيت الفوق والماء التحت، وكذلك كنقدروا نفرقوا حبيبات الرمل اللي كيبانوا لنا هنايا. الوغ l'interprétation جينيرالمون هاد الانتربريتاسيون يعني غيعطينا واحد التفسير. الوغ انتربريتاسيون يعني هو التفسير ويل اي لو سون دو ليكيد نو ميسيبل، عفوا يعني غير قابلان للمزج، خليطان الماء والزيت خليطان غير قابلان للمزج، دونك سي ان ميلونج homogène، هو خليط غير متجانس. الوغ دو ميم فاسون ايسي لو سابل اي insoluble dans l'eau، donc c'est un mélange hétérogène. voilà un mélange hétérogène غير متجانس، mélange hétérogène. alors sable et l'eau، sable est insoluble dans l'eau، donc c'est un mélange hétérogène. الرمل غير قابل للذوبان في الماء، لذلك نقول أنها غير قابلة، نقول أن خليط الماء والرمل خليط غير متجانس. alors on a ici une définition, pardon. alors définition: généralement un mélange est formé de deux ou plusieurs constituants، يعني واحد الميلونج يتكون من مكونان، يعني المكونات ديالو يا اما جوج او لا
أكثر من اثنين ديفيرون كي بوتيتر فورمي دان ليكيد. ضروري خصو يكون سيتان يعني سيتان ليكيد دان سوليد، يعني خصنا يكون يا جوج الخليطان ديال ليكيد مع واحد السوليد، دان ليكيد دان غاز، او لا واحد ليكيد مع واحد الغاز، او دو ليكيد également formé des gaz sable plus l'eau. Par exemple عندنا sable plus l'eau، عندنا ويل plus فينيغر الخل، الهواء وبخار الماء يعني air plus vapeur d'eau، farine salée. الوغ الدقيق والملح. الوغ on a deux types de mélange، يعني أنواع من الخلائط. un mélange est homogène lorsque on ne peut pas distinguer si constituant عويل ني. ما كنقدروش كنقولوا خليط متجانس ملي ما كنقدروش نفرقوا المكونات ديالو بالعين المجرده. هادشي اللي كتقول لك هاد الجمله. راه باغ اكزومبل لو غوبيني، عفوا الماء ديال الروبيني، ليموناد يعني المناضات، ليموناد المشروبات ديال ليموناد. الوغ لو اي الكول الماء والكحول، لو اي لو سيل الماء والملح، ميلونج دو فارين اي دي سكر اون بودر، ملي كنخلطو الدقيق والسكر الابيض كيتسمى سكر كلاصي، لي اي لو سيرو دو مونت فوالا ليموناد يعني السيرو ديال النعناع مانت. الوغ ليموناد فوالا. الوغ ان ميلونج ايدي هيتيروجين لوغسكو لون ديستانغ سي كونستيتيان ا ويل ني. الوغ كنقول ان واحد المحلول غير متجانس وإلا قدينا أن نفرقو ما بين المكونات ديالو بالعين المجردة ويل ني. الوغ سي كونستيتيان هما المكونات ديالو فوالا. باغ اكزومبل لو اي ويل ملي كنخلطو الماء والزيت، لو اي بترول ملي كنخلطو الماء والبترول. الوغ لو اي صابل الماء والرمل، لو اي لا فارين الماء والدقيق. فوالا تقريبا هاد البارتي هي لي تري امبورطون في لي ميلونج، يعني وإلا كنتو فهمتو غير هاد البارتي هادي سا مارش. الوغ دوزيام بارتي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديروها، هي لا ديسوليسيون دون لو، غادي نخدمو عليها دوزيام فيديو، حيت كاين اللي كيديروها الاساتذه اللي كيديروها درس بوحدو. لو ما تنساوش دعمونا بالاشتراك في القناه وتبارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم. اي بون كوراج ا تو.